السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى أهله وأصحابه أجمعين. ازيكم حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بخير. النهارده إن شاء الله كده جاي لكم بفيديو جديد، فيديو إن شاء الله هيعجبكم جدا جدا. طبعا بحبكم في الله جدا جدا، وبحب تعليقاتكم الجميلة، وخليكم معانا لآخر الفيديو كده عشان نشوف هنعمل ايه مع بعض إن شاء الله. هنعمل مع بعض طبعا الكفتة أو الكباب الغمراوي، حاجة بمنتهى الجمال، جميل جدا جدا. تمام، هنعمله بطريقتين مختلفين إن شاء الله هيعجبوكم. بحبكم في الله جدا جدا طبعا، وبحب تعليقاتكم الجميلة، ويا رب يدومكم نعمة في حياتنا. وأولا وعايزة أشكر كل فرد وكل حد دخل في قناتي المتواضعة جديد. بحبكم في الله جدا جدا، واللي أول مرة يشوف قناتي كده يدوس على زر الجرس كده عشان يوصل له بكل شعار بكل فيديو بننزله. وبحبكم في الله جدا جدا. تمام. طبعا معانا كده ايه، هنسمي الله وهنصلي على الرسول كده، وهنخش كده مع بعض ايه على الطريقه على طول. طبعا كنت بوريكم هنا معايا نص كيلو لحمه مفرومه، ومعايا نص كيلو من الرز برضو طحناه في المطحنه زي ما انتوا عارفين. هنا كنت بقول لكم ايه، اللحمه لما تيجي تحطيها في الفريزر افرديها كده بايديكي في الكيس وخليها مفروده جدا، مش هتاخد مكان كتير في الفريزر. وكمان هتبقى ايه، لو انت هتعملي بيها هتعصجيها هتبقى سهله معاكي في التعصيج، على طول هتفك وهتبقى جميله جدا. تمام، زي ما انتم شايفينها كده انا بفردها خالص في الكيس واحطها ايه في الفريزر، ما بتاخدش خالص مكان، وبتبقى بصراحه بمنتهى الجمال. معايا طبعا بصليتين وسط، ومعايا راس توم، ومعايا حزمه من الخضره مشكله، وطبعا التوابل بتاعتنا توم بودر، بصل بودر، وفلفل اسمر، ومعايا معلقه من الكزبره، ومعايا بهارات لحمه والملح بتاعنا. تمام. طبعا الرز بننقعه بنقعه حوالي 3 4 ساعات كده، وبعد كده بصفيه وبغسله وبنشفه لحد ما ينشف تماما كده على قماشة كده تكون قطن، وحطه في الشمس بينشف. بعد كده بصراحة بطحنه، انا بحب اعمله بصراحة في البيت. زي ما شفتوا كده حطيت اول حاجة في الكبة البصل، وبعد كده نزلت بالخضرة. دي حزمة واحدة من الخضرة مشكلة، يعني شبت على بقدونس على كزبرة. تمام. زي ما انتم متعودين معايا بحط نص رز على نص لحمة على طول. بصراحة مش بعمل، لا بقلل في الرز ولا بزود في اللحمة ولا بقلل في اللحمة، يعني بمشي بالمظبوط، كيلو كيلو ونص نص. بتطلع معايا الكفتة بمنتهى الجمال متماسكة كده، وما شاء الله اللهم بارك. زي ما شفتوها معايا عملتها الحمد لله ولله الحمد، في كل مرة بتبقى أحلى من كل مرة. زي ما انتم شايفين كده حطيت الرز اهو، وهنزل عليه بالخضرة، وهقلب كل حاجة كده على بعضها. وبعد كده ايه، لو انتي طبعا ما عندكيش الكبة ممكن كل المقادير دي هتحطيها وتاخديها معاكي كده عند الجزار هيفرمها لك، وهتبقى بمنتهى الجمال. انا كنت بعمل كده الاول بصراحة. ما كانش عندي الكبة كنت باخد الحاجة وبروح عند الجزار. طبعا يكون جزار كويس انتي عارفاه، بتقول له اقطع لي لحمة للكفتة، بيقطعها لك بصراحة، لا اما من الرقبة لا اما من الفخدة، زي ما قلت بتبقى احسن حاجة طبعا لحمة جملي. تمام، تطلع معاكي الكفتة متماسكة وما شاء الله اللهم بارك، وما تفكش، وتبقى صباع بصباعه زي ما شفتوها عندي عاملاها. حتى عملتها كمان بالقوانص، اللهم بارك، في منتهى الجمال. قلبت كده زي ما شفتوا كل حاجة على بعضها، وهفرمها كده في الكبة. تمام، بنفرمها طبعا. الكباب الغمراوي او الكفتة الغمراوي ما بتبقاش ايه، ناعمة، او في ناس بتنعمها قوي، وفي ناس بتخليها خشنة شوية على حسب رغبتك. تمام، انتوا هتشوفوها معايا كانت في منتهى الجمال، واتمنى ان انتوا ان شاء الله تجربوها هتعجبكم جدا جدا. وزي ما قلت ان انا اي حد عايز اي حاجه يكتب لنا في التعليقات، وان شاء الله احنا مكملين مع بعض. وعايزه انا وبناتي كده تكبر بيكم ونكبر ان شاء الله كلنا يا رب كده، ربنا يعين العالمين. هنا كنت بوريها لكم طبعا، هتتفرم كمان وش، يعني لسه خشنه شويه. هفرمها تاني وهفرم كل الكميه زي ما انتم شايفين كده، وهرجع اعيد برضو تاني عليها بصراحه. الرز لما بنبوشه كتير بيتطحن بصراحة بسهولة، بيبقى ناعم جدا. طبعا انا ما كنتش بصراحة، ما اكدبش عليكم، ما كنتش مبوشاه من بدري، فكنت غسلته على طول وصفيته وحطيته لما نشف، وبعد كده طحنته في المطحنة بتاعة الخلاط. طبعا كان خشن معايا بصراحة شوية، عشان كده ايه فرمتها تاني. زي ما انتم شايفين كده ما نكترش البصل في الكفتة لان بيطريها جدا، وما نكترش الخضرة قوي، بتدي كده اللون اخضر قوي، يعني تحس ان هي ادت لون الفلافل، يعني اللي هي الطعمية بتبقى لونها مخضر كده قوي. لا ما تكتريش بصراحة فيها الخضرة، بتبقى بمنتهى الجمال. طبعا هنا حطيت، انتوا عارفين ان انا بحط شعرية في الكفتة، بتخليها بتمسك. ممكن تحطي شوية من المكرونة شعرية اللي هي بنحمرها على الرز وهي نية لسه، بحط شوية منها، او احط شوية مكرونة برضو نيين.
بصراحة بيخلّوا الكفتة متماسكة وما شاء الله يعني بتبقى جميلة جدًا. هي حتى والله المعلومة دي واخداها من الجزار نفسه، اللي هو بيفرم الكفتة وبيعمل كل حاجة، لإني أنا باعمل بصراحة الكفتة كنت باعملها برّه، فكانت بصراحة يعني الجزار اللي أنا كنت باتعامل معاه كانت الست بتاعته كانت بتبقى واقفة معاه، هي اللي كانت بتفرمها لي وكانت بتقول لي بصراحة وحطي وجربي، وكانت بتحطها لي بصراحة لقيت الكفتة فعلًا اختلفت تمامًا وبتبقى جميلة جدًا، جدًا. هنحط شوية كده حوالي يعني شوية في ايدينا كده حوالي 3 معالق مش اكتر او معلقتين من الشعرية. تمام. فرمتها زي ما انت شفت كده الكمية كلها اللهم بارك زي ما انتم شايفين، لا هي طرية ولا هي ناشفة، عجينتها جميلة جدا جدا، بسم الله ما شاء الله اللهم بارك. حلوة اوي بصراحة. هخلص بقى كده وهجيب بقى ايه شوية من الزيت وهنقعد ايه نصبع فيها كده، يعني هنعملها بقى ايه، هنشكلها بالتشكيل اللي انتوا عارفين. حطيت شوية من الزيت اهو، حطيت طبعا صينية اللي هحط عليها، ببططها زي القرص بالظبط. طبعا بتبقى يعني لا هي سميكة قوي ولا هي رقيقة قوي، بس هي بصراحة يعني ايه كل يعني ما بتخليهاش تخينة، بتبقى احلى واجمل. احلى ما هي تخينة، يعني ما تخليهاش تخينة قوي عالية او خلوها يعني رقيقة شوية، مش رقيقة قوي طبعا تبقى ورقة، لا زي ما انتم شايفين كده اهو بالشكل ده. طبعا بقبل ايدي زيت كده عشان تسهل معايا عشان اشكلها بسرعة. بحبكم في الله جدا جدا والله، وبحب تعليقاتكم الجميلة، ويا رب يدومكم نعمة في حياتنا يا رب. وبتمنى والله من كل قلبي النجاح لينا أجمعين، إخواتي من برا مصر وجوا مصر. بحبكم في الله جدا جدا يا أحلى أخوات في الدنيا وأحلى متابعين بأمانة. الحمد لله ولله الحمد إن القناة دي بس كفاية إن هي عرفتني بناس جميلة زيكم جدا كده جدا كده، وكلامهم كفاية كلامهم، يعني أنا ببقى تعبانة والله ربنا اللي يعلم، وربنا يشفي كل مريض يا رب، ويبقى عندي حاجات كتير بس والله بقوم وبعمل فيديوهات بسبب تعليقاتكم الجميلة اللي بتشجعني وتخليني ان انا اقوم واصور واعمل فيديو بسبب كلامكم الجميل والله. زي ما انتم شايفين خلصتها بسم الله ما شاء الله، التشكيلة اهي شكلتها. طبعا عندي هنا شوربة، دي شوربة بتاعت ايه، بتاعت لحمة. عندك بقى شوربة لحمة شوربة فراخ، اللي عندك تحطيه. حطيتها على النار لازم تقلب بالشكل ده، وهنزل بقى بايه بالكفتة زي ما انتم شايفين كده، هرصها كده داير ما يدور فوق بعضها كده اهو بالشكل ده. طبعا عندي بصراحة اللي بيحبها كده وعندي اللي بيحبها كده، انا هعمل شوية اللي هو زي الكباب الغمراوي بس مقلي بقى، يعني هنعملها مقلية مش هنعملها مسلوقة زي ما انتم شايفين. لازم الشوربة تغطيها تماما كده. خلاص. جيت هنا بصراحة بقى جبت ايه، كانش عندي بصراحة شوية ما كانش عندي حليب، جبت بيضتين وعلى مرشة من الفلفل الأسمر كده. كان نفسي احط عليها بصراحة شوية من الحليب بس ما كانش بصراحة متوفر عندي. وعندي فيجيتار وعندي ايه اللي هي الفيجيتار اللي هو اللي انتوا عارفين هو بتاع اللي هو ايوه ده الاصفر دوت، ده بجيبه من عند العطار برضو، بيبقى خشن شوية كده فبطحنه بنعمه شوية. تمام اللي هو بيبقى زي بيخليه كريسبي كده وبيقرمش من بره. تمام بالشكل ده. بحطها في البيض وبرجع احطها هنا كده في البقسماط، ده بقسماط برضو بنجيبه سايب من عند العطار. حابه تحطي من الاكياس حطي، فكل واحد حسب رغبته. حاطه طبعا طاسه على النار، واللي انتوا شايفينها هناك دي اللي هي الكفته اللي احنا عملناها ايه، الكباب الغمراوي اللي احنا ايه حطيناه في الشوربه. بحطها كده ايه زي ما انتوا شايفين، بحطها بطلعها من الفيجيتار، احطها ايه في القرمشات اللي هي الحاجات اللي هي اللي هو الاصفر ده، انا بتلخبط والله في اسمه معلش بقى. اه بالشكل ده. بحطها زي ما شفتوا. طبعا عشان مش عايزه اطول عليكم الفيديو، اول ما الزيت بيسخن بروح نازله كده بيها. على فكره جميله جدا جدا، عايزه اقول لكم عامله زي البرجر كده، حاجه منتهى الجمال، حاجه تعجبكم او بصراحه جميله بصراحه. انا عندي في حد من عيالي يعني بيحبها بالطريقه دي، فطبعا خليت له شويه كده ان انا عملتهم بالشكل ده. او ما بتحمر بنقلبها بالطريقه دي، جميله وطعمها جميل وريحتها مش قادره اقول لكم على ريحتها وجمالها. بتمنى فعلا ان انتوا تجربوها ان شاء الله تعجبكم جدا. اه بالشكل ده. حاجة جميلة وتغيير زي ما قلنا ما شاء الله اللهم بارك، يعني منتهى الجمال. عملنا كتير الكفتة بصلصة وعملناها محمرة، فقلنا نغير ونعمل معاكم بقى ايه كباب الغمراوي، حاجة كده جميلة زي ما انتم
طبعا حمرته طبعا بيدي لون ذهبي كده جميل جدا جدا. زي ما قلت يعني كل واحد على حسب رغبته. هنا كنت خلصت بقى وما شاء الله استوى زي ما انتم شايفين اهو، قعد حوالي بالظبط كده تلت ساعة او ساعة الا ربع. ما شاء الله زي ما انتم شايفين اللهم بارك استوى معايا كده وطلع معايا بمنتهى الجمال، حاجة جميلة جدا جدا ما شاء الله بسم الله اللهم بارك بالشكل ده. بصوا ما شاء الله يعني ريحته مش قادرة اقول لكم بقى، ريحته جميلة جدا وطعمه ما شاء الله. طبعا حابة تعمليه جنبيه شوية خضار، حابة تعملي جنبيها شوية اي حاجة بقى، انت بقى حسب رغبتك وحسب راحتك. جميل بصراحة، جربوه ان شاء الله يعجبكم جدا. ودي اللي قلناها بالبيض والفيجيتار زي ما شفتوا. طلعت معايا بالجمال ده وجميلة جدا جدا، وعايزة اقول لكم ريحتها حلوة قوي وطعمها بصراحة في منتهى الجمال. يا رب يكون كده الفيديو عجبكم، وبحبكم في الله جدا جدا يا احلى اخوات في الدنيا واحلى متابعين اخواتي ومن جوه مصر بره مصر، والله بحبكم في الله جدا جدا. هنا كنت بوريها لكم، بصوا ما شاء الله اللهم بارك يعني حاجه جميله جدا. في ناس بتسويها بتبقى الشوربه كتيره جدا فيها، بيخلوا الشوربه فيها ويروحوا شايلينها من الشوربه. فكل واحد على حسب زي ما قلت رغبته، على حسب ايه الحاجة اللي بيحبها بيعملها. انا حطيت الشوربة واول ما قعدت تدي كده شوية حوالي 10 دقايق، رحت ايه يعني حوالي ربع ساعة بالظبط كده قعدت تقلب كده على النار، وبعد كده رحت مهديه بقى النار عليها، استوت ما شاء الله، والشوربه بتاعتها زي ما شفتوها شربتها وبقت في منتهى الجمال وطعمها جميل جدا جدا. دي المقليه جميله جدا جدا، بحبكم في الله يا احلى اخوات في الدنيا. وما تنسوناش طبعا باللايك والاشتراك وتفعلوا الجرس كده عشان يوصلكوا كل جديد انا وبناتي، وما تنسوناش بدعوة حلوة من قلوبكم بالايام الكريمة. ويا رب يكون السنة الجديدة سنة خير، سنة كده تكون خير علينا وفتحة خير علينا اجمعين يا رب العالمين، والتوفيق والنجاح لينا انا وانتوا يا رب. اخواتي من بره مصر وجوه مصر بحبكم في الله جدا جدا. طبعا اي حد عايز اي حاجه ما تنسناش كده، يعني اي حد عايز اي حاجه اكتب لي في التعليقات وان شاء الله هنعملها مع بعض ومكملين مع بعض انا وبناتي. يا رب يكون الفيديو عجبكم ونال رضاكم، يا احلى اخوات واحلى متابعين بحبكم جدا جدا. يا رب نشوفكم كده على خير، ونشوفكم ان شاء الله في فيديو جديد. ما تنسوناش باللايك والاشتراك.